شمس اف ام بودكاست. مع أديل نوصلوا الماضي ساعتين و6 دقائق في استديوهات شمس اف ام من جديد. مرحبا بكم في حديث تونس. راضي مدب رجل أعمال ورجل اقتصاد تونسي، بدأ الكارير متاعه في شركة فوسفات قفصة قبل ما يوصل يولي اليوم واحد من أبرز رجال الأعمال في تونس. مازال كيف أسس جمعية عمل وتنمية متضامنة، وجانا اليوم بكتاب عبارة على برنامج عمل متكامل لتونس عام بعد انطلاق الثورة التونسية. حبيت اليوم ضيفنا يكون من المجال اللي كان السبب الرئيسي للثورة والمتمثل في الوضع الاقتصادي للبلاد. كيفاش راضي مدب يحلل وضعنا الاقتصادي الحالي، وخاصة شنو الحلول اللي يحكي عليها في كتابه في مجال التشغيل، القروض الصغرى، صندوق الدعم، البنية التحتية وغيرها. للحديث في المواضيع هذه الكل راضي مدب هو ضيفي الأول في حديث تونس. سي مدب مرحبا بك. مرحبا، بارك الله فيك وشكرا على الدعوة. مرحبا بك. قبل ما ندخلوا في تفاصيل مقترحاتك اللي باش نحكيو فيها في التفاصيل خاصة في جانبها الاقتصادي، الكتاب اللي جينا في 222 صفحة هو نتيجة خدمة فريق جمعية عمل وتنمية متضامنة حسب ما فهمت من تقديمك ليه. باختصار لو كانت تقدم لنا الجمعية وكيفاش وصلتوا لصياغة برنامج بالحجم هذا؟ احنا ككل تونسيين بعد الثورة بعد 14 جانفي كنا فرحانين جدا بما هو صاير في البلاد وبالنشاط السياسي الكبير والمكثف اللي كان موجود في ذلك الوقت. وهذا ان دل على شيء فهو يدل على ان التوانسة الكلنا كنا نحب نساهموا في إعادة بناء تونس على أسس جديدة وعلى أسس ديمقراطية وشمولية وإلى غير ذلك. لكن في نفس الوقت لاحظنا أيضا أنه فيه كان انعدام للرؤى الاستشرافية وأكثر من هذا إلى البرامج الاقتصادية والاجتماعية اللي تستجيب إلى طلبات الشعب التونسي ومقتضيات الساعة. وإحنا في تحليلنا كنا متأكدين وإلى الآن متأكدين أنه من الأسباب الأولى لشرارة الثورة هو الأسباب الاقتصادية. فحبينا نشتغلوا على المحتوى، بينما الأحزاب كلها والجمعيات السياسية والمجتمعية كلها اشتغلت على نشاط سياسي وشعارات أساسا سياسية. فحبينا نشتغلوا على المحتوى وانطلاقا من هذا أنا جمعت فريق من الخبراء ولكن أيضا من المناضلين من التونسيين من كل الجهات من كل فئات المجتمع التونسي وعرضت لهم تصوري للمجتمع التونسي على مدى طويل ومتوسط. نحب تونس تكون في عام 2030 عام 2040. ولما اتفقنا على النظرة الاستشرافية هذه قلنا هي نردوها عملية. ليش نردوها عملية؟ نستنبطوا برنامج عملي، برنامج اقتصادي واجتماعي، ولكن وهذا اللي كان سبب وطريقة بعث الجمعية هذه عمل وتنمية متضامنة. واضح. إذا تقديم ربما للكتاب وتقديم للجمعية. ما لهيت ندخلوا في تفاصيل كتابك سي راضي. أنت حسب ما أنا فهمت من 222 صفحة أنك ما تقدمش مقترحات، إنما تقترح تقريبا تغيير كلي في المجالات الكل، يعني بخلاف زوز ولا ثلاثة حاجتين ولا ثلاثة اللي تقول أنه باهين ويلزمنا يمكن ندعموهم شوية. مثلا تقول التغطية الاجتماعية ندعموها في مجال الصحة، تقول وضعية المرأة ندعموها، تقول باقي الكل تقريبا تقترح فيه ثورة كاملة. تو نرجع بعد لتفاصيل المجالات هذه، لكن لهالدرجة يعني سيمد بوضعيتنا متأزمة. احنا كنا يمكن يتصور برشا فينا كونه وضعنا متأزم في البطالة في كذا، ما عناش خدمة شوية اقتصاد، ولكن اللي يقرأ كتابك يشوف كونه كل المجالات يلزمها تصليح وكل المجالات يلزمها إصلاحات وغيره. لهالدرجة الوضع متأزم في البلاد. بالضبط. لما نقولوا أن الأزمة الكبيرة كانت في ميدان التشغيل، هو التشغيل راهو ناتج على المجالات الأخرى كلها. إذا كان المجالات الأخرى متعطلة التشغيل يتعطل. وإحنا بمراجعتنا للوضع في تونس الموروث في 14 جانفي، ولكن أيضا لتطورات هذا الوضع منذ 14 جانفي إلى تاريخ كتابة الكتاب ونهاية كتابته في شهر سبتمبر أكتوبر من سنة هذه، لاحظنا أنه تونس لها
ورثنا إيجابيات، ورثنا أمور إيجابية. والأمور الإيجابية كما تفضلت وذكرت منها هي أولا التعليم، وضعية التعليم في تونس. هذا أمر إيجابي جدا، وهو يعني أمر تقريبا في العالم العربي وفي أفريقيا نادر أن يكون بلد وصل إلى تعميم التعليم كما وصلنا له في تونس. وهذا طبعا من الإيجابيات اللي نركز عليها وتكون هامة للمرحلة القادمة. أيضا وضعية المرأة هي وضعية موضوعيا إيجابية جدا، مع العلم أنها يجب الحفاظ عليها ودعم الوضعية هذه، لأن المرأة أظهرت منذ 50 سنة في تونس أنها لها مكانة ولها قدرات، تساهم في تغيير المجتمع، تساهم في التنمية الاقتصادية، وهذا أيضا يجب أن نحافظ عليه وندعمه. ثم أيضا بعض المكاسب الأخرى وتعرض لهم في الكتاب هذا. لكن بجانب المكاسب هذه التركة ثقيلة في العديد من المجالات، وتحليلنا للمجالات الكل بطريقة موضوعية أظهرت لنا أنه منذ تقريبا 15 سنة ما صارتش إصلاحات هيكلية للعديد من القطاعات. يعني عملنا كأنها زينة نزين في وجهه من برا، وشنو أحوالك من داخل. الأحوال من داخل تعب ياسر، في بعض الأحيان نجم نقولوا خاربة. وعلى هذا الأساس يجب اليوم إعادة المنظومة بطريقة موضوعية، بطريقة تتماشى مع حاجيات الشباب ومع حاجيات الشعب التونسي، وأيضا مع التغيرات الصايرة في العالم. العالم قاعد يتقدم بسرعة. احنا اليوم في عالم يتسم أساسا بتسريع التاريخ قاعد يتسارع بقوة، واحنا قعدنا في مكانة عليه تونس منذ 15 سنة، وقعدنا في الشعارات هو يقولون لنا احنا في مجتمع العلم والمعرفة وكذا، ولكن في الواقع احنا بعاد كثير على هذا. وهذاك علاش كما انت تفضلت وقلت العديد من القطاعات تحتاج الى اصلاحات هيكلية هامة، ثورة كاملة. من اكثر المواضيع السي المدب اللي ربما الناس يستنوا في مقترحات عملية فيها يمكن هنا فما شبه إجماع عنه على التشخيص. برشا يقولوا عنا مشاكل في القطاع هذا وفي كذا وفي كذا، والناس الكل تعرف اللي عنا مشكلة كبيرة في التشغيل، لكن المقترحات العملية هي اللي ديما نلقاو فيها إشكال. في كتابك تقول أنك تقترح أنت مثلا خطة عاجلة ومعها سياسة إعادة انطلاق للتشغيل، بوليتيك داكتيفاسيون دو لومبلوا. إذا كان أنا فهمت مليح وحسبت مليح الأرقام اللي تقدموها في الكتاب سي مدب، فأنك تقول كونه بالمقترحات متاعكم تنجموا توفروا أكثر من 600,000 موطن شغل تقريبا في ال3 سنين الجايين، مع قرابة 200,000 موطن شغل في ليبيا، يعملوا لنا في قرابة 800,000 موطن شغل. أما لو كنت تعطيني بالتفصيل عمليا كيفاش نوصلوا للأرقام هذه؟ كما تفضلت مسألة التشغيل هي مشكلة هامة ومتشعبة، وما يمكنش حل مشكلة البطالة في تونس بين عشية وضحاها. لكن الشعب اليوم والشباب التونسي يطالب بأمور عاجلة آنية، وفما أشياء يلزمها تستنتج من إصلاحات هيكلية تكون على مدى متوسط وطويل. شو نجم نعمله اليوم وش لازمنا نعمله؟ أولا معالجة البطالة كما في العالم الكل تتم عن طريقتين. الطريقة الأولى هي معالجة اجتماعية، كيفاش الناس اللي قاعدين خارج حلقة الاقتصاد وخارج الحلقة الاجتماعية كيفاش يقع إدماجهم من جديد في الحلقة الاجتماعية بنوع من التآزر الوطني للوقوف أمام هذه المشكلة، لأنه مش مقبول اليوم باش نخليه حتى واحد على حافة الطريق بينما قافلة التنمية قاعدة تسير. وهذا اللي صار في تونس هو منذ سنوات. في تونس صارت تنمية، وهذاك علاش الناس ما يفهموش، يقول كيفاش احنا كنتوا تقولون فما 4% أو 5% من النمو سنويا. صارت تنمية، لكن تنمية اقتصادية، لكن التوزيع متاعها على شرائح المجتمع ما كانش عادل وما كانش موجود. فالعديد من السكان من الفئات من الجهات كانوا مقصيين تماما من التنمية هذه. المشكلة المطروحة اليوم كيفاش نعاودوا إدماج هالجهات هذه وهالفئات هذه في منوال التنمية.
بالنسبة للعمليات القصيرة المدى واللي يجب أن يقام بها مباشرة اليوم، احنا نقترح في البرنامج متاعنا ان يكون فيه عائد يعني لكل عائله مستوى معيشتها او مستوى دخلها دون السميق، دون 80% من السميق، مش حتى السميق، دون 80% من الاجر الادنى، ان الدوله تعطيها تكمله حتى توصلها ل 80% هذه تكمله. هذه الفائدة منها هو إعادة إدماج الناس هذوما الكل، العائلات هذه الكل في الحلقة الاقتصادية والاجتماعية. طبعا هذا مش باش يخلق مواطن شغل، وإنما باش يعيد إدماج من البرامج. الوضع الاقتصادي العائلات هذه اللي أنتم تقريبا تحددوها في كومام 1,250,000 تونسي تقريبا. أي احنا كنا قبل في عهد بن علي كانوا يقولون لنا الفقر في حدود 3%. ثم تفاقمت الأرقام هذه بعد الثورة، وفما حتى وزارة الشؤون الاجتماعية تحدثت على 23%. بالنسبة لنا الفقر له 3% وله 23%، لأنه بينها الرقمين هذا تقريبا وحددناه تقريبا في حدود 1,250,000 نسمة، أي ما يساوي 12% من مجموع السكان في تونس، وهذا رقم مرتفع جدا طبعا وغير مقبول. هذه الاقتراح الأول. الاقتراح الثاني هو أنه يقع بعث عدة مشاريع كبرى في البلاد لتكون لها فائدة عمومية. فما برشا ناس ما همش قاعدين يشتغلوا اليوم من بين حاملي شهادات التعليم العالي، ولكن أيضا من غير حاملي شهادات التعليم العالي، يمكن اليوم توظيفهم في حظاير كبرى في البلاد يقع فتحها لتحسين ظروف عيش السكان بصفة عامة، ولها انعكاس مباشر على ظروف العيش، وفي نفس الوقت توفر مواطن شغل هامة. من بينها الحظاير الكبرى هذه بالنسبة لنا المدرسة التونسية مثلا. المدرسة التونسية أصبحت ليسها من العمومي إلا الاسم، فأصبحت مدرسة كي المدرسة الخاصة. يعني إذا كان الوالدين عندهم فلوس باش يقريوا أولادهم، ممكن بك الدروس الخاصة وكذا اللي هي تفاقمت هالظاهرة هذه. لكن أكثر الناس في تونس وأكثر المواطنين ما عندهمش الإمكانية هذه. اقتراح من اقتراحاتنا هو أنه حاملي شهادات التعليم العالي يقع توظيف جزء منهم للقيام بعمليات التدريس هذه والمتابعة والإحاطة بالتلامذة في التعليم الابتدائي، في التعليم الثانوي، وحتى ربما أعلم أكثر من التعليم الثانوي. بمقابل طبعا احنا اقتراحنا هو أنه برنامج أمل اللي أعطاه 200 دينار لكل تونسي حامل من الشهادات العليا ومنقطع عن العمل منذ مدة معينة، أعطاه 200 دينار. اقتراحنا أنه ال 200 دينار دون مقابل هي أمور غير مقبولة، لأنه مش مقبول. طبعا فما التضامن، فما التآزر، هذه هي قيم هامة جدا في المجتمع، لكن مش مقبول أنه مجتمع معين يعطي فلوس دون مقابل، لأنه شخص هذاك كيش تحب غدوة يولي يخدم بشهرية زايدة كي سنستو أنت تواكل هكا وقاعد في قهوة ويشرب في قهوة الصباح وقهوة في العشية ويعمل في شيشة، وهو مش يدر على المجموعة بأي دخل. احنا اقتراحنا هو أنه يقع الترفيع في هذه المنحة، ولكن في نفس الوقت يقع ربطها بعمل مجتمعي يحتاجه المجتمع. من بين الأعمال المجتمعية هذه كما قلت لك الدروس الخاصة هذه اللي تعطى للتلامذة في التعليم الابتدائي وفي التعليم الثانوي، وربما في أكثر من هذا. ولكن فما أيضا مشاريع أخرى متعدة، تعرف اللي مثلا نذكر منها للذكر فقط وهي متعدة وذكرناها في البرنامج. التراب التونسي مهدد بالتصحر. اليوم عندنا 8 مليون هكتار في تونس إما تصحرت تماما أو هي مهددة جدا بالتصحر القريب. يلزمنا نعالجوا الظاهرة هذه. مش ممكن أن تكون تتصحر تماما في ظرف 20 سنة القادمة. تعرفوا مثلا نذكر لكم رقم فقط، على مدة 20 سنة الأخيرة تونس ضيعت من الأراضي الخصبة ما يقارب مساحة الوطن القبلي مثلا، وهذا راجع إلى عنصرين: التصحر
والعمران، التطور العمراني. فضيعنا من التراب الخصب المساحة هذه الضخمة. هذه ما يمكنش أن نواصله. فبرنامجنا يقول كيف نعالج مثلا في مرحلة أولى 1,000,000 من الهكتارات. 1,000,000 من الهكتارات هذا يمكن توظيف 30 إلى 40 ألف عامل على مدى متوسط، على مدى 3 سنوات. عندنا اقتراحات أخرى. الثورة تعودنا أن نقول أنها كانت من جمل مكوناتها ثورة التكنولوجيات الحديثة وثورة الفيسبوك والإنترنت وكذا. لكن لو ننظر بصفة مدقة إلى الوضع الحالي للبلاد التونسية في هذا الميدان، نرى أنه العديد من الفئات التونسية مقصية تماما من استعمال التكنولوجيات الحديثة. فنجم أقول لك هذه أرقام رسمية مثلا للمعهد الوطني للإحصاء صدرت مؤخرا تدل على أنه العائلات اللي لها كمبيوتر حاسوب في منطقة الوسط الغربي مثلا هي 3%، يعني عائلة من 33. يعني ولت أمور شاذة جدا أن الناس تعرف الكمبيوتر. فمن جملة اقتراحاتنا هو تركيز 500 مركز رقمي على البلاد كاملة. 500 مركز، كل مركز رقمي ينتدب 20 حامل لشهادات التعليم العالي، ويقع تدريبهم بسرعة، وهذا ما فيهش إشكال، حتى من بعد هما يوليوا يدربوا في المواطنين اللي ما عندهمش خبرة وما عندهمش تجربة وعمرهم ما مسوا حاسوب ولا حتى شيء. وهذا يمكن من الخروج سنويا ب1,000,000 تونسي من الجهالة ومن الجهالة الرقمية. واضح. وهو فما حتى مقترحات أخرى راضي مدب ما زلنا ربما نحكي فيها شوية آخر، لكن اللي يشغل الناس الكل هو خاصة زاد كيفاش نمولوا الاقتراحات هذه الكل. انتم تعطيوا الارقام هنا في الكتاب، تقول لنا الحكايه الاولانيه نتاع اعانه العائلات المعوزه بين ظفرين انها توصل للسميق واللي هو في حدود 1,250,000 تونسي اليوم في الحاله هذه اللي نجم نسميوها ربما بحاله فقر. هذه باش تكلف 450 مليار للدوله في العام. التشغيل اللي كنت تحكي عليه هذا اللي في التصحر وغيره باش يكلف مليارات للدوله. مرحبا بكم من جديد في حديث تونس www.shamsfm.net. اذا كان تحبوا تتواصلوا معنا ولا تسمعونا على سيت نتاع شمس اف ام على الانترنت، عندكم التليفون 71 16 70 70. اذا كان عندكم اسئله ولا الملاحظات لضيفي اليوم سي راضي مدب الخبير رجل الاعمال التونسي والخبير الاقتصادي. كيف عندكم زاد الباج اوفيسيال نتاع شمس على الفيسبوك. اذا كان عندكم اي اسئله ليه أسامة مثلا في سؤال طريف شوية، ربما سي مدب يقول باش يقول لنا اقتصادنا طايح، نحب نقول له القيتوشي حل. هاو قاعد يحكي يا أسامة سي مدب على الحلول ربما اللي يقترحها، وتو بعد نوصلوا نشوفوا الاقتراحات هذه الكل شنو مصيرها توا وشنو مستقبلها. هذا اللي باش نحكيو فيه بعد شوي. أما سي مدب وصلنا في نقطة مقترحاتكم في جملة من القطاعات ربما باش تدخلوا فيها عدد من الناس، والأرقام توصل حتى ل 600,000 موطن شغل يمكن توصل تتخلق في 3 سنين الجاية من مواطن الشغل. مثلا كونك تقول كونه بعض القطاعات هي سوستفي، يعني ما فيهاش ما يكفي. بعض القطاعات في الوظيفة العمومية ما فيهاش ما يكفي من الناس اللي تخدم. تعطي أمثلة على القطاعات هذه وتقول كونه الوظيفة العمومية وحدها نجم نزيدوا نوفروا فيها 20,000 موطن شغل. لو كان تعطينا النقطة هذه بأكثر تفاصيل سي مدب، ثم منين باش نمولوا كل ما تفضلت وحكيت لنا عليه توا من مقترحات. تفضل. شكرا. احنا طرقنا في البرنامج متاعنا الى عدد مواطن شغل اللي يمكن للوظيفة العمومية ان تنتدبها تخلقها في بسرعة، وقلنا 20,000 موطن شغل لسببين. قلنا هذا اولا لانه جاء في بعض برامج الاحزاب السياسية انه يمكن للقطاع العام أن يخلق 100,000 موطن شغل، فحابين نقولوا لا، راو مش 100,000 موطن شغل، ما نغرقوش السفينة قبل لا توصل للبرط بتاعها بأمان.
20,000. علاش؟ لانه بربي قبل جوستومون سي مدب ما نمشيو ل 20,000. علاش؟ يعني تتصور انت اليوم كونه كيما الارقام اللي تقالت هذه عندها مده نتاع ندخلوا 100,000 موطن واحد للقطاع العمومي، يغرق هذا كومبليتمون الوظيفه العموميه والاقتصاد التونسي. هذا اللي فهمته من كلامك. طبعا لأنها ربما تسهل الوضع السياسي ولا الاجتماعي في فترة قصيرة، في فترة معينة، لكن على مدى طويل مش تخلق أزمة كبيرة للبلاد، ومش ممكن أن يتحمل الاقتصاد خاصة في الوضعية متاعه اللي مش قاعد يخلق بما فيه الكفاية من الثروات اليوم. يتحمل 100,000. إذا تقول أنت 20,000 على أقصى تقدير، وفانا قطاعات 20,000 هذوم. فما العديد من القطاعات من القطاع العام اليوم في تونس من الوظيفة العمومية هي دون مستوى التأطير اللي يحتاجه المجتمع التونسي. باش ناخذ 2 أو 3 أمثلة باش نوضح الرؤية هذه. قطاع العدل مثلا، تعرفوا اللي اليوم في قطاع العدل والعدل خاصة بالنسبة للأمور التجارية مثلا، لما تصير مشكلة وتتقدم قضية باش القضية تتعدى قدام الحاكم وباش يبت فيها بعد جلسات متعدة، ثم باش يكتب الحكم ويلخصه كما يقول لك، يلخص الحكم وبعد يتم رقم الحكم، وكذا تدوم أشهر وأشهر طويلة. وهذا يدل على عدم وجود ما فيه كفاية من الموظفين، سواء كانوا في العدلية كحكام أو ككتاب وهذا يعطل الحركة الاقتصادية والاجتماعية بصفة عامة في البلاد. من الأمور اللازمة حتى يكون الاقتصاد قوي وناشط ويخلق مواطن شغل أن يكون العدل قريب للسكان ويتم بسرعة ويتحصل كل واحد على حقه بسرعة أيضا. وهذا طبعا من أسس تركيز الديمقراطية في بلد معين، فيجب علينا أن نركز ونقوي تأطير قطاع العدل في تونس. وإحنا شفناه مثلا بالنسبة للقضايا المرتبطة بالعائلات المخلوع أو غيرها، ما تمش النظر فيها وما تمش النظر في قضايا الفساد. قال شنو عدد الحكام اللي ينجموا ينظروا في القضية عدد ضعيف وكذا. هذا مش مقبول يعني أمام حاجيات المجتمع. ما نجمش نقولوا عدد الحكام مش يلزم نضخوا، خاصة أنه عندنا قدرات بشرية، ناس مكونة ومطالبين كان باش يشتغلوا. هذا القطاع الأول. القطاع الثاني ربما برشا ناس ما تعرضولوش، هو قطاع الثقافة مثلا. تعرفوا مثلا أنه في المدارس الابتدائية، في المدارس الثانوية في تونس، كان قبل الوقت اللي أنا كنت مثلا في المدرسة، كنت في المعهد الصادقي، كان عندنا أستاذ موسيقى وكانت عندنا ساعة موسيقى في الجامعة. اليوم أصبح شاذ جدا أنه معهد من المعاهد وخاصة داخل البلاد وداخل الجمهورية يكون فيه أستاذ موسيقى وساعة تعليم موسيقى، أو أستاذ تصوير أو فنون جميلة. وهذا طبعا أمور هامة جدا لتكوين المواطن التونسي، مواطن الغد، المواطن اللي يكون متفتح على العالم وعلى الثقافات، ويكون قادر بك التفتح هذاك على قيم المواطنة أن يلعب دور في المجتمع. هذا جاي لأنه ما عندناش ما يكفي من الأساتذة. شوف، تراجع تدريس الرياضة وتدريس الفنون الجميلة في التعليم على سنوات 20 الأخيرة، لأنه التجهيزات تراجعت، الانتدابات تراجعت وتهمشت التعليم هذا تهمش في هيكلة التعليم بصفة عامة. بينما في نفس الوقت عندنا العديد من متخرجي التعليم العالي في هذه الميادين اللي هم بطالة، ما يخدموش بالطبيعة. من أكثر القطاعات ربما اللي فيها بطالة وانتدابات كل عام هو قطاع الوظيفة العمومية في مجال التعليم. ولكن رغم ذلك أنت تقول لنا سي مد بأنه القطاع هذا مازال ينجم يستوعب في عدد من المجالات. نجيو إذن للنقطة يمكن الأهم اللي تتجاوز الاقتراحات، لأنه اللي كنت تحكي لنا عليه الكل سي مدب يعني يتكلف في المليارات. نقرأ لهنا 450 مليار، من بعد 360 مليار، هنا 75 مليار، هنا
منين باش تجيب الدولة كل هذه المليارات، خاصة كي باش تولي شهرية معناها مش يعني كل شهر فما شهريات فما كذا، من أين تمويل كل هذا؟ احنا تعرضنا للأرقام هذه في البرنامج، حتى بيقول حتى واحد أنه طرحت اقتراحات دون تقييمها ودون التعريف بكلفتها، فتعرضنا إلى كلفتها حتى نقولوا احنا على علم بالضبط من كلفتها، وتعرضنا أيضا إلى طريقة تمويلها. طريقة التمويل في مرحلة أولى تتم عن وجهين. الوجه الأول هو وتعرضنا له بتفرغ في الكتاب، هو ترشيد مصروفات الصندوق العام للدعم في تونس، هذه لا كاش جينيرال دو كومبنساسيون. الصندوق العام للدعم اليوم وصلت التكاليف نتاعو في سنة 2011 ستوصل في نهاية السنة إلى 3000 مليار، إلى ما يفوق 3000 مليار، يعني 6% تقريبا من الناتج الداخلي الخام. وطبعا هذا غير مقبول تماما. لا، وهذا لا أعني به اللي صندوق الدعم ما يلزموش يكون موجود. صندوق الدعم هو سيمد بلي صندوق الدعم هو يقدم دعم لمواد أساسية معينة اللي تخلي صحيح تخلي كيما الزوالي كيما اللي لاباس عليه يستنفعوا ربما بالدعم نتاعه. وهذا هو الإشكال الكبير في صندوق الدعم اليوم. انت وانا والزوالي قاعدين ننتفعوا اكثر من هذا، والسايح الاجنبي وقت اللي يجي يتمتع بشمسنا وكذا هو ايضا يتمتع بصندوق الدعم. قاعدين ندعموا احنا في مواطنين يعني مهمش توانسه بصندوق الدعم، وهذا مش مقبول طبعا. صندوق الدعم يلزم نرجع الى الامور الاساسيه نتاعو، يلزم نلقاو طرق لترشيده، ترشيد إدارته من ناحية، خاطر هو مش قاعد مدار على بالصفة الرشيدة كما يلزم، لأنه قاعد مدار موظفين اللي هم يخضعوا لبعض الضغوطات وكذا، ما عندهمش إمكانية العمل، وما همش قاعدين مؤطرين كما يلزم، وما همش قاعدين متفتحين وما عطاهمش الإمكانية باش يتفتحوا على التكنولوجيات الموجودة في الخارج اللي تمكنهم بإدارة صندوق الدعم. حسب رأيك كانت تمكننا من أن نعملوا هذا في صندوق الدعم، قداش نجموا نربحوا من الصندوق؟ هو اليوم تقول لنا 3000 مليار قاعد يصرف فيهم لدعم بعض المواد، قداش نجموا نربحوا من ترشيد استهلاك المواد هذه؟ والله هو اتفاق من صندوق الدعم السنة هذه، قبل عمره ما وصل الأرقام هذه، قبل كان في حدود 1000 يعني وصل 1000 1200 وقبل كان في حدود 400 500 طلع في السنوات الصعيبة إلى 700 800 مليار. اليوم وصل إلى أرقام خيالية، ما نجموش نواصلوا بالأرقام هذه. إذا انطلاقا من هذا الاقتصاد اللي يمكن على ينتج عن ترشيد صندوق الدعم كيفاش نرشدوا ايضا استعماله من المواطنين، شكون ما يستعملوا كان اللي يحتاجوا ومش الناس كل اللي يستعملوه بنفس الطريقه، ينجم يمكننا من الاف المليارات الاقتصاد. باهي سي مد باش نكونوا اكثر عمليين، هل وصلتوا الحل في حكايه؟ خاطر هي المساله معقده زاد شويه نتاع صندوق الدعم، كيفاش نفرقوا ما بين اللي يستحق واللي ما يستحقش، وكيفاش هل وصلتوا الحل باش الترشيد الدعم في مواد معينه تخلينا نقصوا ربما في كلفه الصندوق؟ والله نحب نحكي لك على تجربة عشتها شخصيا، وظهرت اللي فما إمكانيات ويمكن أن نستلهم من التجربة هذه أفكار لحل المشاكل. ما تعرضناش في الكتاب بصفة عملية إلى طرق ترشيد تماما، لأنه بالنسبة لينا طرق الترشيد ما يمكنش أن تقرر بصفة إدارية أو بيروقراطية، يجب أن تتم عن طريق التشاور بين الأطراف الاجتماعية. يلزمك الوقت اللي كان فيه محمد مزالي الله يرحمه عام 84 قال أمام مجلس النواب، قال لهم بالنسبة للخبز شدوا أحزمتكم فأن زيادة مش تكون في حدود 100%، فصارت عليها ما نعرفوه من مظاهرات وكذا. يلزم اليوم طريقة الحكم تتغير بصفة عامة في البلاد، يلزم تشريك المواطنين، تشريك الجهات الكل، تشريك الأطراف الاجتماعية. لكن نحب نذكر تجربة. التجربة هذه كانت في بداية أعوام 90. كان في ذلك الوقت في السوق التونسية موجود كان نوعين من الزيت، زيت زيتون وزيت ما يسميه زيت الحاكم. زيت الحاكم اللي كان مدعوم زيت الحاكم، وكان اللي يحب يقلي
ولا يعمل حاجه هكا، يطيب حاجه مش تطيب ويقلي ولا يعمل حاجه هكا، يستعمل زيت الحاكم. غني او فقير يستعمل، غني او فقير يتمتع بدعم صندوق الدعم. أوكلتنا في ذلك الوقت، أوكلنا صندوق، يعني أنا رئيس مكتب دراسات موجود من ذلك التاريخ ولازال موجود وناشط في تونس وخارج تونس. أوكلنا ديوان زيت في ذلك الوقت مع وزارة الفلاحة بدراسة يقول كيفاش نجموا نرشدوا استهلاك الزيت وكيفاش نجموا نقصوا من وطء الدعم على ميزانية الدولة وعلى ميزانية صندوق الدعم. أيوة. فمن الأفكار اللي خرجنا بها في ذلك الوقت قلنا توا يلزم نوسعوا في العرض. أنا إذا كان نحب نقلي، ما نحبش نقلي بزيت الزيتونة، خاطر زيت ينجم يكون عنده خاصيات وعنده فوائد للطعام وللماكلة، وإنما مش تقلي به. لو كان نلقى في السوق زيت ذرة، زيت معناتها قطانيا، ولا زيت تورنسول ولا كذا بسعر متوسط ما بين سعر الدعم اللي مدعوم زيت الحاكم وسعر زيت الزيتون، وهذاك يساعدني خير نشريه زيت الذرة حتى من غير دعم. لأنه نعرف شنو الزيت اللي مش نستعمله. زيت الحاكم ما كناش نعرفه شنو الزيت، لأن الحاكم باش ينقص من تكلفة زيت الحاكم كان مرة يحط فيه سوجا ومرة يحط فيه كلزة ومرة يحط فيه يعني حتى صحيا حتى ما نعرفوش شنو اللي فيه، معناتها ما عندناش حتى المعلومة مش موجودة، ما نعرفش ربما صحيا مش مضر بالصحة، وإنما المعلومة والشفافية المعلومة ما كانتش متواجدة. أنا كي تحط لي زيت موجود بدينار و200 في ذلك الوقت، لأنه في ذلك الوقت الأرقام لو نرجع لها لأن ما زالت بذاكرتي أنا، كان زيت الزيتونة في ذلك الوقت بدينارين وزيت الحاكم كان ب300، وعملنا تجربة وتبناوا الحكومة، تبنات الأفكار اللي قدمناها لها وعرضت، وسعت العرض في السوق وقدمت زيت ذرة وزيت تورنسول وزيت كذا. شنتج عليه برشا ناس انتقلوا من استهلاك زيت الحاكم إلى زيت هذاك ونقص من التكلفة على صندوق الدعم. اليوم من بين الاقتراحات اللي احنا مقدمينها، علاش أنواع الخبز الكل إلا نوع واحد، إلا بعض الأنواع اللي معناتها بعض الدوليكس كما تقول أنت خارجة عن صندوق الدعم، علاش هذا الكل صندوق الدعم؟ نجم يكون فما نوع برك من الخبز متمتع بالدعم هكاك، ما نضروش بإمكانيات الطبقات الاجتماعية اللي ما عندهاش إمكانية باش تدفع الخبز بسعره الحقيقي، ووقتها يكون المواطن واعي اللي أنا ولا أنت كي نمشيو نحشم أنا باش نشري الخبز المدعوم، لأنه مش معمول ليان الخبز هذاك. ومن القيم الحضارية اللي يجب يتمتع بها التونسي أنه يخليك الخبز هذاك يخليه للي يحتاج له، هو نفس الخبز ونفس القيمة الصحية الغذائية، ولكن احتراما لمبادئ التعايش ومبادئ المواطنة أنا نولي نتخلى عليه يعني الخبز هذاك، ويتم هذا طبعا عن طريق حملات دعائية في التلفزة وفي الجرايد وفي الصحف وفي للإعلام، عن طريق كل طرق الإعلام، حتى التونسي يستعمل المدعوم، المنتوج المدعوم كل ما احتاج إلى ذلك، ويتخلى عليه كل ما لم يحتاج إلى ذلك. هذه من بعض الاقتراحات. قبل ما نمشيو مع البوب سيراذي، بقية هذه الاقتراحات، ولكن بقية التفاصيل ربما منين نجيبوا الفلوس؟ منين نجيبوا الفلوس؟ يعطيك الصحة، هذاك رجعت لي للسؤال لأني أنا ما كملتش طرح وجهة النظر نتاعي، وفي الكتاب تعرضنا له. اليوم الجباية 50% من مردود الجباية قاعد مش راجع للدولة. يعني المردود بتاع الجباية اليوم ما يفوتش 50%، وهذه الأرقام ما قلتهاش أنا، قالوها مسؤولين في النظام القديم، مسؤولين على قطاع المالية ومسؤولين كبار، وهذا مش معقول. طبعا الجباية اليوم شكون قاعد يدفع فيها؟ قاعد يدفع فيها اللي عنده شهرية، الشهر هو لأنه تتقسلوا مباشرة المشاريع نتاعو. العديد من مكونات المجتمع اليوم مهمش قاعدين يدفعوا الجباية مش عادلة اليوم ومش منصفة، وإذا كان تكون منصفة أكثر تنجم تدخل قد 1000 مليار
للميزانية الدولة. 1000 مليار إذا كان نعدلوا في طريقة استخلاص الجبال، لكن مش تكون سهلة لأنه برشا ناس مش باش يقبلوا هذا، اللوبيات المختلفة والمتعدة مش باش يقبلوا هذا، لكن من أجل التضامن ومن أجل التآزر الوطني لا لنا ملاذ من هذا الاتجاه. واضح. راضي مدب مازلنا باش نحكيو معاك على بقية تفاصيل المقترحات اللي تقدمها، وباش نحكيو معاك زادة خاصة لشكون تقدم اليوم المقترحات هذه. حديث تونس. مرحبا بكم من جديد في حديث تونس. ماضي 3 غدراج في استوديوهات شمس اف ام. بدينا نحكيو ديجا في الكواليس في الوقف مع سي مدب على الحكومه، ربما اللي باش نرجعوا لها من بعد. سي مدب احنا في ساعتنا الثانيه. علاش؟ على خاطر كل الملاحظات اللي جايتنا حاليا على www.shamsfm.net وعلى الباج اوفيسيال نتاع شمس على الانترنت كلها ما تحكي كان على شهريات الوزراء وشهريات الرئيس وشهريات المجلس، وهو من هنا يدرى قداش من مليون ومن هنا يدرى قداش من مليار. تو بعد نرجعوا نحكيو فيها المواضيع هذه الكل. على كل حال هي ما تندرجش في اطار المقترحات اللي قدمها في كتابه سي راضي مدب. اذا مازلنا نحكيو معاك سي مدب على مختلف المقترحات، على الكو نتاع الشيء اللي كنت تحكي فيه. ولكن ربما من الامور اللي استغربت لها وانا نقرا في كتابك انك تقول انه تونس مؤخره ياسر في مجال تكنولوجيا الاتصال، وقت اللي احنا كان في بالنا لتونس في مقدمة الدول في الانترنت وفي الاتصالات وفي الخدمات هذه الكل. لكن انت تقول كونه هذا من القطاعات اللي تستوجب تدخل عاجل زاد ربما للدولة. لو كنت تفسر لي النقطة هذه سي مدب. والله احنا كالعديد من القطاعات الأخرى، القطاع هذا بتاع المعلوماتية والتكنولوجيا الحديثة كان في العهد القديم يقولون لنا اللي احنا سباقين واحنا ممتازين وكذا، واللي احنا مش نمروا إلى مجتمع المعرفة، وسبقنا حتى العديد في الترقيمات العالمية، سبقنا حتى العديد من البلدان المتقدمة. لكن الواقع لما نشوفوه اليوم ونشخصوه مش هذا بالكل الواقع اللي احنا عشنا تأخير كبير وما مشيناش إلى الإنجازات اللي يحتاجها مستوى تقدم البلاد وحاجيات المواطنين. احنا كلنا نتفكروا قبل 14 جان في كيفاش كانت السنسرة مهيمنة على قطاع الانترنت والفيسبوك، وكيفاش ما كناش نجموا ندخلوا إلى العديد من المواقع. السنسرة هذيك كانت موجودة في كل الميادين ومش كان في الميدان الاجتماعي أو السياسي. فكما كنت ذكرت لكم من قبلك، العائلات اللي تتمتع بحاسوب في تونس على مستوى الإجمالي للبلاد، عائلة من 6 تتمتع بحاسوب، عندها تملك حاسوب. يعني 5 عائلات من 6 ما تملكش حاسوب. اليوم الأرقام الرسمية 2 مليون من التوانسة أميين. 2 مليون. وين مجتمع المعرفة؟ مجتمع المعرفة عن طريق ب2 مليون أميين. الأمية الرقمية أرقام مذهلة. اليوم المواطن التونسي ما ينجمش يدخل على انترنت ويلقى المعلومة اللي حاجته بها من كل وزارة، وينجم يحل مشاكله من غير لا يمشي يشد الصف ويعدي سوايع يستنى وكذا. الاي غوفرنمون هذاك يعني الحكم الرقمي اللي هو اتطور بكثير في عدة بلدان، احنا ما زلنا بعاد عليه. التأخير متاعنا شاسع، يلزم أن نوظفوا أموال وإمكانيات بشرية لرفع الجهالة الرقمية اللي تمثل تونس اليوم. واضح. هو على كل حال في الكتاب نجم نقول أنه فما برشا كلام وبرشا تفاصيل تعطيها راضي مدب. فما حديث على خطة استثمارية عملاقة لتطوير البنية الأساسية تتكلف 20 مليار أورو. تتعرض زاد المجالات أخرى كما التربية، كما الثقافة، كما الصحة، كما الفلاحة، كما إصلاح المنظومة الجبائية اللي كنت حكيت لنا عليها قبل شوية، كما القروض الصغرى والسبور وغيره. يعني برنامج كامل وشامل كأنه برنامج حكومة. أنا كيف قريت الكتاب سي مدب استغربت، قلت يا أخي راضي مدب مرشح روحه لرئاسة الوزراء ولا كيفاش؟ يعني البرنامج هذايا شكون مقدمه اليوم راضي مدب، علما وأنه الأحزاب الفائزة مثلا اليوم على الساحة الكل تقول لك عندي برنامجي الاقتصادي اللي باش نخدم به وكذا. إذن البرنامج هذا لشكون راضي مدب؟ والله احنا كما قلت لك في الأول وقت اللي بدينا نخدمه قلنا يلزم تكون عندنا إضافة مش موجودة في الساحة. إضافة في مستوى يعني المحتوى.
كيفاش نجموا نوظفوا هذه. ولما تقدمنا في أعمالنا رأينا أنه محتوى اقتصادي واجتماعي ما ينجمش يكون بعيد على محتوى سياسي أيضا، لأنه هو يعكس نظرة سياسية ومجتمعية للمجتمع التونسي. طموحنا في ذلك الوقت كان أنه كيفاش نجعل البرنامج هذا يكون يعتمدوه عدد من الأحزاب من الساحة السياسية اللي تشاطرنا القيم والمبادئ متاعنا. والقيم أنا ذكرت فيها في عنوان الكتاب هي قيم الحداثة والتضامن، التضامن اللي انعدم تماما بين الجهات، بين الفئات، بين الأجيال في 20 سنة الأخيرة. الحداثة والتضامن والتميز أيضا. كيفاش هي قيم الانفتاح على الخارج اقتصاديا وسياسيا ومجتمعيا. اتصلنا بالأحزاب وتحدثنا معاهم كثير وبرشا قالوا لنا عنا برامج، لكن لما جينا نحكوا في برامجهم وبرنامجنا ظهرنا لهم اللي رؤوس أقلام أو شعارات لا تمثل برامج، وإنما برنامج يجب أن يكون فيه تشخيص، فيه الإيجابيات، فيه السلبيات، فيه التحديات، فيه نظرة استراتيجية، فيه طريقة التركيز، فيه ميزانية. هذا الكل مش موجود، وفيه كيفاش باش ننجزوه عمليا. فاحنا اليوم ما وصلناش الى ان نوحد افكار السياسيين هذوما. احنا طموحنا باقي هو نفسه، طموحنا كيفاش تونس ما تحيدش في مسارها المستقبلي على السكة الصحيحة، لأنه الإصلاحات اللي نقدمها لهنا لا هي إيديولوجية ولا هي يعني تتبع حزب وما تتبعش حزب دكتورينية، هي براغماتية. هي هذاك اللي تحتاجه تونس. ينجموا يطبقوه العديد من الأحزاب على شرط يشاطرونا هالمبادئ والقيم اللي تحدثت عليها. هو على كل حال أنت تقول في الكتاب أنه أفكارك تقرب أكثر من الوسط ووسط اليسار. صحيح هكا ولا بالضبط. يعني الحكومة جاية لا مجال إلى أنها تطبق هذه الأفكار. أكيد أنها مش تستنبط منه بعض الأفكار، مش تاخذ منه، أما هو مش منيو متاع مطعم معناتها تمشي تلقى 20 طبخة مش تختار واحدة ولا اثنين منها وكذا. لا، يلزم فما كويرانس جلوبال، فما شمولية، فما نظرة شمولية. أنا علاش نقول أنه الوسط والوسط اليسار هو التوجه الصحيح اليوم في تونس؟ لأنه منوال التنمية يلزم يكون اجتماعي، وإلا لن يكون. لأنه اليوم عنا كما قلت لك 12 ولا أكثر شوية في المية من السكان في الفقر التام. الباطلين عن العمل يمثلوا اليوم أكثر من 20%، اللي حالتهم صعبة جدا في العمل. هم قاعدين يشتغلوا، لكن ما نجموش نقولوا اللي يشتغلوا بصفة دائمة وكذا يمثلوا ملايين من السكان. يعني الإصلاحات لا تكون إلا اجتماعية اقتصادية بعيدة على كل إصلاحات إيديولوجية. ربما هذه هي الحوصلة اللي نجموا نقولوها على كتابك راضي مدب ensemble construisant la Tunisie de demain, modernité, solidarité et performance. هذا العنوان بالفرنسي. بالعربي معا لنبني تونس الغد، تونس الحداثة والتضامن والتميز. رغم لي كلمة تونس الغد اليوم ولات عندها كونوتاسيون نيجاتيف لأنه استعملوها قبلك. كل شيء يستعملوه واضح. أنا حبيت نسميها اليد في اليد نبني تونس الغد. معقول، هي مازال هذه يستعملوها. كتاب متوفر عند مكتبات كولتوريل في المرسى والمنزا، سومو 25 دينار في نسخته العربية ولا نسخته الفرنسية. راضي مدب مازال باش يقعد معنا في ساعتنا الثانية باش نحكيو على كواليس التظاهرة الاحتفالية البارح في سيدي بوزيد بمناسبة إحياء انطلاق الثورة في 17 ديسمبر. نحكيو على الديبا اللي صاير هالأيامات، نسميوها ثورة 17 ولا نسميوها ثورة 14. ثم بطبيعة الحال نحكيو على التسريبات، تركيبة الحكومة. في ساعتنا الثانية يلتحق بنا زاد ناهد ومهدي في ملا جمعة، ويلتحق بنا الصحفي المنوبي عكروت من الكوتيديان لتحليل الأمور هذه الكل. وهذه 3 دقائق في استوديوهات شمس FM. مرحبا بكم وين ما كنتوا تسمعوا فينا في ساعتنا الثانية من حديث تونس. مريم في الإخراج، حمزة معكم في الميكرو. ضيوفنا اليوم هما سي راضي مدب، رجل الأعمال التونسي والخبير الاقتصادي. حكينا معاه على كتابه Ensemble construisant la Tunisie de demain, modernité, solidarité et performance.
بيرفورمانس. برشا تويت وبرشا تليفونات جاوا سي مدب على الكتاب. وين نلقاوه؟ الكتاب تلقاوه في مكتبات كولتوريل كما قلت لكم قبيله، في المنزه وفي المرسى، وزاد كيف تلقاوه في مقر الجمعيه. اذا كنت تشريوه من الجمعيه فما نسبه من فلوس الكتاب تمشي للجمعيه، مقر جمعيه عمل وتنميه متضامنه. تدخلوا ADS هكا سي مدب، يدخلوا على الموقع ads.org.tn. فوالا يعرفوا التكمله فقط باش بنظموا حد. الكتاب يلقاوه زاد في مكتبات الكتاب، في المكتبات الكبرى الطيبه الكل الكبرى نتاع البلاد. اليوم زوز ونص مكتبه. يلتحق بنا سي المنوبي عكروت من الكوتيديان. مرحبا بك سي المنوبي، باش نحللوا معاه بطبيعه الحال، نرجعوا معاه هو ومع سي مدب على عدد من تطورات الاحداث في الجمعه هذه. شويه اخر نقترح عليكم مراسله خاصه لطيب نسيبي من سيدي بوزيد يحكينا على كواليس الظاهره الاحتفاليه البارح في سيدي بوزيد بمناسبه احياء انطلاق الثوره في 17 ديسمبر. شويه ضحك فيها، حضروا رواحكم. ثم نحكيوا باكثر جديه، هل اليوم حديث على ثوره 17 ديسمبر والا ثوره 14 جانفي؟ المساله بدات تطرح في تونس. بطبيعه الحال ما نجموش ما نحكيوش على التسريبات حول تركيبه الحكومه اللي من المنتظر انها غدوه يتم الاعلان عليها، وكيف في ملا جمعه يلتحقوا بينا ناهد ومهدي، من بعد ناهد معاهم ملا جمعه على شمس فام وملا جمعه على شمس فام بوانات مع مهدي. قبل هذا الكل نمشيو مع كواليس الظاهره الاحتفاليه البارح في سيدي بوزيد. مراسله خاصه للطيب نسيبي من سيدي بوزيد. تفضل. حديث تونس. البارح في نصف النهار وفي الوقت المحدد وصل رئيس الجمهورية الدكتور محمد منصف المرزوقي لمدينة سيدي بوزيد وين حضر فعاليات الاحتفال بمهرجان 17 ديسمبر، اليوم اللي بدات فيه الثورة بعد القصة المعروفة اللي حرق فيها البوعزيزي روح. وكيف كل الزيارات اللي يقوموا بها كبار المسؤولين لجهات معينة اترافقها بعض المواقف الطريفة وزاد بعض التدخلات اللي تلفت الانتباه. نبداو 4 دراج قبل ما يوصل الرئيس. مجموعة من الشبان وفيهم أصحاب الشهادة العليا المعطلين تفاجئوا بدخول رئيس المجلس التأسيسي ومعه بعض كبار المسؤولين للممر اللي داخل مقر الولاية من جهة منطقة الحرس الوطني بسيدي بوزيد. من بين الموجودين مسؤول معروف بانتمائه للتجمع، الشيء اللي خلى الشبان يطالبوا من التجمعي بالخروج وحضرت كلمة ديجاج. وبالفعل غاب التجمعي، بعدها تمت المطالبة من رئيس المجلس التأسيسي باش يتقدم من المضربين على الطعام، وحاولوا الشبان تسلق سور مقر الولاية باش يوصلوا لوين موجودين المسؤولين، الشيء اللي خلى الجيش يستعد ويكون الفيصل بين عدة أطراف. المسؤولين كانوا يستناوا باش رئيس يتعدى قدامهم لكنهم مشى مباشرة للمواطنين، الشيء اللي خلاهم يرحبوا به بحفاوة، وهذا زاد بعض الفوضى. التدافع والاكتظاظ خلى المشرفين يسعوا بإدخال رئيس مقر الولاية ويبقوا أعضاء المجلس التأسيسي برا، وتم إدخالهم إلا بصعوبة كبيرة وبعد تدخل من الجيش ومن الحرس الرئاسي. وزير في الحكومة تصريف الأعمال هو زاد لقى صعوبة كبيرة باش يدخل وما تمكن باش يدخل إلا بعد أكثر من 4 دراج. احتجاجات كبيرة من وسائل الإعلام على منعهم من الدخول جلسة العمل اللي تمت داخل مقر الولاية، وقالوا اللي المسؤولين على تأمين الأمن هم اللي يساهموا بشكل مباشر في صنع الديكتاتورية. شاب حب يوصل مطلبه رئيس الدولة لكنه أصيب بانهيار كاد يموت فيها، لكنه زاد تمكن باش يدخل للولاية وهو في غيبوبة وما نعرفوش يتمكن باش يقدم مطلبه ولا ما تمكنش. ومراه زادة تمكنت بصعوبة من مقابلة تسجيل الفلاحة اللي طلبت منه باش تعترض هي بنفسها وحالا على نتيجة عدم نجاح رجلها في واحدة من المناظرات، بالخصوص اللي زوجها عنده أكثر من 72 نقطة وفما اللي نجح بأقل من 60، والوزير وعدها بحل عاجل وفي أقرب وقت. وغدا الضيوف كان في ليزات لكنه على نوعين من جهتين، جهة لكبار المسؤولين وجهة للضيوف الآخرين. واللي لفت الانتباه اللي بالرغم من عدد الذبائح قالوا اللحم فقبل الكشك واضطر عدد كبير باش تغدى من غير اللحم، وزاد المغارف ما كفتش. شاب اصر انه يصور مع الشيخ راشد الغنوشي للفيسبوك بكل تواضع، نزل من كرهبته وتم تصويره وحكى على كل الجوانب. وفي إقامة بعض الصحفيين في الإعدادية النموذجية بولاية سيدي بوزيد، صحفيين من إحدى الإذاعات بعد ما رقدوا وبعد مصلين جاتهم الإدارة وطلبت منهم باش يتنازلوا على فروشاتهم الصحفيات، وهكا تكسر نومهم. وبعد في الفجر جاوهم مجموعة أخرى من زملائهم وطلبوا منهم وين يلقاوا الخطوات. نشيروا اللي التنظيم في الأول كان محكم، وبعد ما جاء الرئيس ضاع التنظيم. ورينا الحجارة زادة حضرت هي زادة لكن ما سجلناش حتى إصابات. ونلاحظوا اللي المهرجان اليوم دخل يوم والثاني
وفيه الرياضة والفن وجلسات العمل. حديث تونس. شكرا للطيب النسيبي اللي يرصد لنا كواليس التظاهرة الاحتفالية البارحة في سيدي بوزيد. ما فماش لحم، ما فماش مغارف، ما فماش خطا. الجالونتري نتاع الصحفيين خلتهم يقوموا بعد نص الليل سي العكروت باش يخليوا بلاصتهم للصحفيات وغيره من تطورات الأحداث البارح في الاحتفال بانطلاق الثورة 17 ديسمبر في سيدي بوزيد. سؤال ربما على الديبا اللي بدا يقوم توا. نبداو معك سي المنوبي عكروت. البعض يسميها ثورة 17 ديسمبر والبعض الآخر يقول أنها ثورة 14 جانفي. رئيس جديد في خطاب تعيينه ربما فاجأ البعض أنه سماها ثورة 17 ديسمبر، لكن رسميا يوم الثورة في تونس هو 14 جانفي حتى أنه نهار عطلة. كيفاش ترى المسألة؟ يعني شكلية ولا عندها أهمية؟ ما هي مسألة ما هي الشكلية هذه. ربما العباد اللي عندهم فيها القول الفصل هما المؤرخين، معناها علماء التاريخ، على خاطر معناها التاريخ متاع الثورات يورينا وأنه حتى التواريخ اللي معناها استندوا لها من الأول بمرور المدة بدأت التواريخ هذيك توسع معناها بشوية بشوية. تو نحن كنا معناها محافظين على 14 جانفي وتوا 17 ديسمبر رجع بما أنها الشرارة الأولى، وبشوية بشوية باش التاريخ متاع الثورة باش يوسع وباش يرجع لقبل اللي ياسر من هكاكا، على خاطر بطريقة موضوعية معناها من غير ما نبالغوا. الثورات ما هيش فجأة هكاية تشعل الدنيا، هي السيرورة كاملة اللي العباد يتولد عندها وعي وتبدأ العباد تتكلم، وبعد الكلام تبدأ تفعل، وبعد الفعل تبدأ تغضب، وبعد الغضب تبدأ في صراع مع السلطة. وهذا الكل معناها طيب على خاطر يوري اللي فما تفكير. معناها الثورة ما هيش شيء متحجر في القلوب متاع التوانسة، هو شيء متحرك، وثم ناس قاعدة تربش تحب تلوج على معناها معالم في طريق الثورة، معالم جديدة. وهذا أنا حسب رأيي حاجة طيبة ياسر. بلي عندي تعليق آخر على حكاية الكسكسي والحمل وتقبل الكسكسي وفي المثل متاعنا كانوا يقولوا الزغاريت أكثر من الكسكسي. هذايا معناها سيريزمون هو ربما حكايه نتاع تقشف، خاطر رئيس الدوله حكى على التقشف والكل تقشفوا في كل شيء، في البلايص وفي الكسكسي وفي كل شيء. لكن سيريزمون وقت اللي تسمع انت ان شاء الله ربي يخرج وجايهم للضوء وياخذ بيدهم اخواننا المصريين مثلا، ترى انت شنو صاير في مصر، شنو هي مشاكلهم، وترى نحن مشاكلنا على خاطر احتفاليه واحد يحب يعطي جواب داخ والصحفيين خليوا للصحفيات. معناها تحس بالشالور كما تقولوا هكا، وتحس بالفخر اللي نحن مشاكلنا اليوم في البلاد التونسية هي كسكسي والحم وعباد بس تتصور، وعباد ما لقاتش بقعة وين تبات، والعباد الآخرين قاعدة مازالت في صراع وما لقاوش البقعة نتاعهم ومازالوا احنا زاد عندنا برشا مشاكل أخرى قبيلة قارن عليها سي مدب البعض منها. سي راضي مدب مثلا مازلنا في حكاية الثورة. مثلا مصر يقول لك سماوها بنهار انطلاق الثورة 25، ليبيا سماوها بنهار انطلاقها، ولكن تونس تسميت بنهار سقوط النظام 14 جانفي. هنا فما شكون يعمل قراءة يقول الشيء هذا صار لأنه كيف بدأت نهار 17 ما كان حتى حد يتصور أنها باش تكون ثورة، وما تأكدنا من أنها ثورة إلا كي طاح النظام، على عكس البلدان الأخرى اللي هي ملي شافت تونس طيحت النظام نسجت على منوالها. شنو رأيك في المسألة هذه، ثورة 17 ثورة 14؟ والله كما قال الأخ التاريخ هو اللي سيحسم بين 14 أو 17 أو تاريخ قبل 14 و 17، لأنه زاد ما ننساوش أنه الشرارة الأولى ما كانتش كان في 17، فما شرارات سبقتها قبل. أنا ديما نفكر في شرارة الحوض المنجمي متاع 2008 اللي دامت أشهر متعدة وتم قمعها بقوة. أنا بالنسبة لي أنا التاريخ هو اللي سيحسم. يجب حاجة برك نحافظوا عليها، هو التوافق في تونس. ما يلزمش نخلقوا مشاكل وين ما فماش مشاكل اليوم، مش هذا المشكلة الأساسية بالنسبة لنا. بالنسبة لنا احنا كيفاش باش نحلوا مشاكل الشعب المواطنين فعليا. التشغيل فعليا كيفاش باش نكونوا قراب من مشاكل المواطنين. على كل حال احنا نهد الجندوبي رجع في قراءة للثورة وسأل بعض على رأيهم في هل يعتبروا أنها ثورة 17 ديسمبر ولا يعتبروا أنها ثورة 14 جانفي. أنه التاريخ اللي هما يعتبروه الأقرب، ذكريات على الثورة وقراءة في تاريخها مع نهد الجندوبي.
حديث تونس. انتخابات مجلس تأسيسي، حكومة مؤقتة أولى، حكومة مؤقتة ثانية، حالة طوارئ، ثورة، كرتوش، شهداء، كرامة، حرية، مستقبل خير. لكن منين بدأت الحكاية؟ 17 ديسمبر ولا 14 جانفي؟ تاريخ شنو باش يكتب؟ شنو باش يأرخ؟ زعما يا توانسة كيفاش بدأت الحكاية؟ هكا بدأت. البارح في سيدي بوزيد صارت حادثة أليمة. شاب عمره 26 عام وبايع خضار متجول ينتحر في الكياس وقدام الناس. مصدر مسؤول في وزارة الداخلية ذكر اللي البارح في مدينة منزل بوزيان من ولاية سيدي بوزيد صارت أحداث شغابة تمثلت في حرقان فاقونة متاع ترينو و3 سيارات متاع حرس وطني ومهاجمة مركز الحرس متاع منزل بوزيان. أيها المواطنون، أيتها المواطنات، لقد تابعت بانشغال ما شهدته سيدي بوزيد من أحداث خلال الأيام الماضية، كما أن لجوء أقلية من المتطرفين والمحرضين المأجورين ضد مصالح بلادهم وسيطبق القانون على هؤلاء بكل حزم. الشاب محمد البعزيزي اللي حرق روحه مؤخرا في ولاية سيدي بوزيد توفى البارح في مستشفى الحروق البالغة في بن عروس وين قعد يتعالج مدة طويلة. Une foule de 5000 personnes pour accompagner Mohamed Bouazizi dans sa dernière demeure. حالة طوارئ في كافة أنحاء البلاد تدخل حيز التنفيذ من توا 6 متاع العشية. يقول البلاغ زادة اللي يمكن استعمال السلاح من قبل قوات الأمن وإلا قوات الجيش ضد أي شخص ما يمتثلش الأوامر التوقف ويحاول الفرار. فهمتكم يا نعم، أنا فهمت الجميع، البطال والمحتاج والسياسي واللي طالب مزيد من الحريات. فهمتكم وفهمتوا الكل. لو 14 علاش؟ خاطر تحسها الريزولتا نتاع بالحق الريفولوشن نتاعنا، العباد الكل خرجت قدام الداخليه كلهم قالوا ديجاج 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 جيم اوفر وايتو لي زافيش وكل شيء يخرج. هو العباد الكل تحسهم كلهم متنفسوا، كلهم مرتاحوا، صغير كبير كل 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 كل. دونك لو 14 جانفي سي لو ريزولتا نتاع لا ريفولوشن. 23 سنه الكبت نتاعهم يعني اللي صار لهم في حياتهم الكل. يعني لو 14 جانفي سا سرا اون دات فريمون انوبليابل في تونس كامله. طبقا لأحكام الفصل 56 من الدستور أتولى بداية من الآن ممارسة سلطات رئيس الجمهورية. نشوف الثورة في تونس بدأت حتى قبل 17 ديسمبر. ثم إنه فيغفيسونس في الشعب التونسي، كان فما الخوف يعم شوية، يعم برشا على المجتمع. الناس ساكتة تتفرج وساكتة، مي حالة غليان من الداخل. الشعب التونسي ما يموت، الشعب التونسي العظيم، تحيا تونس الحر، الملك الشهداء، راهو دمكم منشات اختارها، دمكم منشات. بروميير تنسال نقول انا تنسال معناتها سيريوز جات من ليميلاسيون تاع بوعزيزي يرحمه. وما ننساوش زاد الجماهير تاع الكوره اللي سي با اون اوبوزيسيون سور لا سين بوليتيك، كانت على مستوى الرياضه. معناتها تشوف جماهير يقولوا انا تسب الحاكم. في راسه مخه طايش بالضرب. شكون يتحملها الحكايه هذه؟ شكون باش يتحملها؟ يا توانسة شوفوا كيفاش يغزروا فينا، شوفوا انتم اش عملتوا، هاي انجازاتكم، شو حريتكم، شو كيفاش يتكلموا علينا. Je pense que le 17 décembre doit être pour la Tunisie ce que le 14 juillet est pour la France, c'est-à-dire une grande fête nationale. La révolution c'est important, peu de pays l'ont faite dans le monde et je trouve ça magnifique. شو كيفاش راحوا لنا راسنا ولادنا راحوا لنا راسنا. تونسي تقولها وراسك عالي، تونسي تقولها وراسك. حديث تونس. ذكريات في حديث تونس على الثورة التونسية، ثورة 17 ديسمبر ولا ثورة 14 جانفي. المهم أنه التونسي عمل ثورة، عمل ثورته، ربما تبقى المسألة من بعد للتاريخ والمؤرخين. ما زلنا مواصلين معاكم، نحكيه بعد شوية على تسريبات تركيبة الحكومة الجاية، تسريبات النفي والتأكيد اللي يجي من قبل عدد من المسؤولين. نحكيه فيها مع السي راضي مدب الاقتصادي التونسي صاحب كتاب Ensemble construisons
l'association La Tunisie de demain, modernité, solidarité et performance. والصحافي من جريدة لو كوتيديان سلمان نوبي عكروت. مرحبا بكم من جديد. التحق بنا زميلنا ناهد الجندوبي باش يقول لنا ملا جمعة تعديت في شمس فام باش نشوفوا معاه أهم التصريحات ربما اللي تقالت الجمعة هذه في ميكروات شمس فام. ملا جمعة. مرحبا بك ناهد. مرحبا بك حمزة مرة أخرى ومرحبا بضيوفنا معنا في استوديوهاتنا. نبداو من الجمعة حمزة بنهار الأربعاء في ما بيناتناش خلود كانت استقبلت أحمد نجيب الشابي زعيم الحزب الديمقراطي التقدمي وعضو في المجلس التأسيسي ما نساوهاش وتحدث بالطبيعة على الخلافات الموجودة في المجلس وأكد اللي ماهوش هجوم على حركة النهضة كما قالوا البعض وما يلو إلا قيام بالواجب كمعارضة. وزاد قال للمعارضة دافعت بقوة في توسيع صلاحيات رئيس الجمهورية وسمعناها برشا الكلمة هذه توسيع صلاحيات رئيس الجمهورية اللي حسب رأيه حقه انضم هو وحزبه يعني المؤتمر ومعهم حزب التكتل للمعارضة. حمزة زعما وقتها تتبدل الوضعية حسب رأيك انت؟ أحزاب تولي بارزة وأحزاب ما توليش بارزة والمعارضة كما يقولوها فليس مع فليس يوليو كديس. ايواش. وبعد الكلمات والسلامات اللي صارت الجمعة هذه الكل في وسط حزب التكتل تكلموا عدد من المسؤولين داخل الحزب على موجاتنا وبعد تصريحات خميس كسيلة كان رد عليها سي المولدي الرياحي نائب في التكتل في المجلس التأسيسي ووضح اللي حزب التكتل في ائتلاف مع النهضة والمؤتمر ومش تحالف كما سموه بعض الناس. وفيما يخص بشرى بالحاجة حميدة كانت تذكر حمزة كنا حكينا عليها مدة التالي نذكروا كانت رئيسة قائمة تكتل في زغوان وما نجحتش في القائمة متاعها مسكينة ابارامون ما حبتش على ائتلاف سياسي في ترويكا خرجت. حمزة زعما نلقاوها نهار في المعارضة اي بشرى بالحاج حميدة في المعارضة يظل تعطي حاجة مزيانة برشا. نتعدى ومحر زي لعبيدي معيزة نائبة رئيس المجلس التأسيسي مصر بن جعفر كانت ضيفة وائل في ملا نهار وسألها على الفيديو اللي كانت دارت وعرفتها نجم نقولوا للرأي التونسي قبل ما تدخل في المجلس التأسيسي. كانت حدثت فيها وتقول I'm French citizens. الجملة هذه ولات كولت وبرشا ناس سألوا كيفاش تونسية ولابسة الحجاب وتقول I'm French citizens. بون هي بينت مواطنة فرنسية بينت وقالت لي أنا راني جوست مواطنة فرنسية لكن قالت سبقت عليها وصولي التونسية. معقولة جوست مواطنة فرنسية نقطة ورجع هذا يظهر لي لحظة فرنسية بأصول تونسية. واضح. نهار 3 صابر الربيعي نوفيو بيه كان نورنا بحضوره في ملا نهار معنا وتحدث على ألبومه 2011 وقال حلوة الترانزيسيون من المجلس التأسيسي لصابر الربيعي. عجبتك وهذيك الحرية كله فن كله فن. دونك حكى على الالبوم تاعو 2011 قال البومي موجود فيه العاطفه الحب الدراما لكن السياسه لا. يا حمزه مش باش ينجح كيف المجلس التأسيسي بالضبط. فوالا سي منوبي ذولي تقرا في لي بونسي نتاعي ذولي انا تصورت هكا جاتني ايماج هكا في ساعه صابر الرباعي نائب في المجلس التأسيسي. اي معقول ترويكا ولا معارضه؟ ترويكا. يظل انا نشوف محافظ انا يظل نشوف برشا عليه السياسه برشا ناهد الجندوبي شكرا ليك في ملا جمعة. هذه هي عدد من التصريحات اللي تعداو على شمس فام في الجمعة هذه واحنا نمشيو من عندي تعليق ساعة اللي قالوا ناهد كنت عمل اي تفضل على حكاية السيدة هذه النائبة الأولى الرئيس المجلس التأسيسي اللي قايت I'm French citizen وسيصير فما ناس برشا آخرين باش هاو لقب كلمة ولا هاو بلبز ولا حاجة. أنا حسب رأيي معناها هذوما العباد اللي في المجلس التأسيسي هما 217 تونسي 217 اناتريما معناها كائن بشري ويحتملوا الخطأ ويحتملوا الإصابة وعندهم تاريخهم وعندهم معناها ثم عباد مناضلين وثم عباد بداوا السياسة في 17 ديسمبر ولا بعد 14 جانفي. أنا حسب رأيي معناها المحاسبة متاع العباد هذوما تم على ما باش يقدموه
عمليا للبلاد التونسية. أما إذا كان باش نأخذوا كل واحد على كل كلمة قالها تنجم تلقى لأي حد فتوى وتنجم تشن عليه. واضح سي المنوبي. على كل حال احنا ما زلنا باش نحكيو شوية آخر على تسريبات تركيبة الحكومة ما بين التأكيد والرفض اللي اعلن عليها ربما باش يكون غدوة، لكن فما حتى شكون يتكلم يقول كونه حتى غدوة ربما يتم تأخير الموعد. ماضي 33 دقيقة من جديد. مرحبا بكم في شمس فام في حديث تونس. مازلنا معكم حتى للأربعة متاع العشية مع الصحفي سي المنوبي عكروت والاقتصادي التونسي سي راضي مدب. إذا نحكيو في التسريبات اللي تقالت حول الحكومة، ولكن قبل التسريبات سي المنوبي فما قراءة أولى ماذا بينا نعملوها لعدد ميساج تحب توصلوا أنت. تفضل. بعد مساج. أيوة. حسب رأيك حمزة سي حمادي جبالي الرئيس الحكومة المرتقب يسمع شمس فام؟ مؤكد. دونك كان المساج متاعي موجه مباشرة للأستاذ المهندس حمادي جبالي رئيس الحكومة المرتقب. أيوة. يا سي حمادي راهو نحن سمعنا التسريبات ممكن تكون صحيحة ممكن تكون غلطة نتاع 51 الحكومة من 51 وزير، ورينا فيها عدد قليل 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 جدا من السيدات. وسيادتك كرئيس حكومة راهو سيتم ميساج لامونتابل اللي باش تعطيه البلاد التونسية للعباد اللي هما شركائنا الأوروبيين وغيرهم، على خاطر نحن وقت اللي وقع انتخاب المجلس التأسيسي وجاء أبري 4 سيدات العباد الكل في العالم أجمع إلون بري بونوت وقالوا راي البلاد التونسية هذية بما فيها الكم هذية من الكفاءات الأنثوية إذا صح القول البلاد هذية معناها واعدة ياسر. خاطر نحن نعرفوا قبل نحكي أنا والأستاذ راضي مدب قال لي في الشركة متاعي من أكثر عباد اللي تعتمد عليهم وقت اللي معناها وقت الحزة هما السيدات. قلت له أنا والله في الدار المدام متاعي هي أكثر واحد يعتمد عليه. معناها أنا جريجول الحقيقة السيدات من غير ما ننتقصوا من قدر السادة هما ركيزة من الدعائم الأساسية والقوية لأي بلاد كبيرة معتدة بنفسها ومنطلقة نحو المستقبل. ونحن توا قلنا الثورة هذه متاع 2011 راهي 2010 راهي باش تقفز بينا كنا في القرن 19 ولا 18 مع النظام القديم باش ننقزوا مباشرة القرن 21. ونحب نقول سي حمادي جبالي راه في المقاييس متاع القرن 21 إدارة اللي فيها 51% في الجامعات هما سيدات على 49% سادة ويخرجوا فيها العدد القليل بالكل 4 وزراء على ما أذكر. معناها حاجة اللي راهو العباد اللي هما شركائنا واللي اقتصادنا اللي هو مربط الفرس توا خاطر نحن 80% من التبادل متاعنا هو مع الأوروبيين. هذوما وقت اللي راهو الحكومة كيما هكايا سيت موفي ميساج وصلت الرسالة وإن شاء الله سي حمادي جبالي إلو بران أون بون نوت وغدوة الحكومة اللي يتكلم عليها 26 وزير تكون فيها ربيع ولا على الأقل خميس. واضح. أي تو من هنا الغدوة يتعاودوا يتبدلوا الأسامي ميساج. على كل هما ما بين 4 و 6 أسامي نساء معناها لقيناهم في الليستة هذه ما بينات وزراء وكتاب دولة على 51. المنوبي عكروت يقول شوية بالكل معناتها الرقم هذايا خاصة وأنه لا خلطنا لا للربع ولا لحد شيء من الأرقام ربما اللي خلطنا لها قبل في المجلس التأسيسي. سي راضي مدب نقطة أخرى نحب نتعرض لها معك في خصوص تركيبة الحكومة، ولكن خلينا نبعدوا من طول الكلام. قبيل سمير ديلو في تصريحات خاصة لشمس فام قال لا برشا سامي حتى في الوزارات الكبيرة راي غالطة يا جماعة. قال من هنا الغدوة راي الأمور باش تتبدل وبرشا أسامي ربما مش هذاك. وفما أخبار تتحدث أنه الليستة نقصد ديجا عدد من الأسامي ما عادش 51 ولا تقل، بما أنه ردة الفعل كانت مش ولا بد على الفيسبوك وعلى تويتر والتوانسة اللي سمعوا ب 51 وزير وبدأوا يحسبوا لهم في الشهريات وقداش باش يتكلفونا وقداش على ميزانية الدولة وقداش كل واحد باش يخلص وغيره. بالله تعليق على حكاية الشهريات الوزراء كلمة برك. هاني جايك للتعليق على حكاية الوزراء سي المنوبي أما وحكاية شهريات. أما سي مدب المشكل ربما الأساسي وهنا نعمل الربط مع كتابك أنت تتحدث في واحد من مقترحاتك على خلق سوبر مينيستير دو ليكونومي، يعني وزارة اقتصاد كبرى يمكن أن نجم نقولوا اللي هي تتلهي بالشان الاقتصادي. المشكل الكبير اللي أنا كي شفت التركيبة والأسامي نلقى في أكثر من قطاع أكثر من وزير، ساعات ما عادش تفهم شكون باش يعمل شنو. معناه تلقى وزير في الاستثمار ووزير في الاقتصاد
وزير في تطوير الاستثمار، وزير هذا مثلا في الاقتصاد بركة تلقى واحد لاهي بالصحة، واحد لاهي بتطوير الصحة، تلقى واحد لاهي بالتعليم، واحد لاهي بتطوير التعليم. يعني هذايا هل هو عامل إيجابي بالنسبة ليك وإلا يمكن يعطل اتخاذ القرار؟ يعني كيف يكون فما أكثر من وزير في أكثر من قرار، ولا ما ندخلش عادة في كتاب الدولة غادي حدث ولا حرج. وزير الخارجية عنده وزير خارجية وكاتب دولة لاهي بأوروبا وكاتب دولة لاهي بالغرب وبالعرب ودرا شنو، والوزير هو شنو يعمل باش يتلاهي. إذا شنو رأيك في المسألة هذه الكل؟ احنا كنا طرحنا في الكتاب نتاعنا وفي تفكير برنامج جمعية عمل وتنمية متضامنة إلى تركيبة الحكومة وتنظيمها، وكنا طالبنا في البرنامج هذه أن تكون الحكومة في الفترة هذه حكومة عدد الوزارات فيها قليل حتى يتم التنسيق بصفة قوية وتركيز سياسات موحدة. أنا كنت نعيب على الوزارة في الحكومة الانتقالية أنها كانت فيها 8 شخصيات يهتموا بشؤون الاقتصاد والمالية، 8 شخصيات، وهذا موروث، هو موروث من وزارة محمد الغنوشي اللي كان هو في الحقيقة ما كانش وزير أول، كان هو وزير الدولة اللي لاهي بالشؤون الاقتصادية والمالية، كان هو ينسق ما بيناتهم. مشى هو قعدنا من غير تنسيق لمدة عام تقريبا أو أقل، 8-9 أشهر. مش مشكلة نبقى 8-9 أشهر، مع العلم أنه في الحقيقة أنا نقول مش مشكلة، ولأن ما هي في الحقيقة مشكلة، لأن مشاكلنا اليوم هي اقتصادية أكثر واجتماعية قبل كل شيء. نمر من 8 شخصيات اللي يهتموا بالاقتصاد والمالية في الحكومة الخارجة، اليوم 12 شخصية، أنا حسبتهم 12 شخصية باش يهتموا بالشؤون المالية والاقتصادية بدون تنسيق وبدون انتمائهم إلى حزب واحد له برنامج واضح. ما نعرفش شنو الشاطر المقتسم لل 12 شخصية هذا في ميدان الاقتصاد. 12 شخصية في الاقتصاد والمالية، في الاقتصاد والمالية. 12 وزير من غير ما نحكيوا على الكابينيه نتاع كل وزير وكتاب دولة ووزراء مستشارين ووزراء معتمدين وكذا. هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية هو أن الحكومة هذه مستنبطة نوعا ما ثقافيا من حكومات، من تشكيلات حكومات بن علي اللي كانت فما حكومة في القصبة وحكومة ظل في كرتاج. اليوم مش حكومة ظل لأنها كلها علنا، وإنما هي حكومة موازية. فما حكومة تشتغل وحكومة موازية حول الوزير الأول، فما 10 وزراء بين معتمدين ومستشارين حول الوزير الأول، وكل وزير حول الوزير الأول له صلاحيات تهم نفس عدد من الوزارات اللي مباشرين. شكون مسؤول؟ هذه مش نطرح سؤال سياسي، شكون مسؤول أمام المجلس التأسيسي؟ هل هو الوزير المباشر للقطاع أم هو الوزير المستشار لدى الوزير الأول اللي هو ينبر على الوزير متاع القطاع؟ ما نعرفش. هذه مشكلة خطيرة بالنسبة لي أنا، مع العلم أن التنسيق أيضا وإحداث واستنباط خطة وبرنامج عمل متكامل ومنسق من الأمور الهامة جدا في الوضع الحرج اللي مش نمر به الآن. 12 وزير في قطاع الاقتصاد والمالية. ونمشي معك سي المنوبي على نقطة اللي حبيت تعرج عليها متاع شهريات ربما الوزير. ساعة تعليق على كلام الأستاذ راضي مدب. هو أنا حسب تقديري معناها اللي نراوه في العالم فما بلدان كما ذكر سيادته معناها قبيل أمريكا تلقى 12 وزير، لكن ثم بلدان أخرين عندهم برشا وزراء. أعطيني مثال. شنو الفكرة؟ أعطيني مثال تاع بلاد فيها 40 و50 و60 وزير. لا مش 40 و50 و60. نعطيك أمثلة تاع بلدان. لا نعطيك أنا نعرفهم، أنا نخدم في بلدان من النوع هذا. في الكاميرون فما 60 وزير. لا مش هذاك المثال. مش هذاك الأمثلة الأفريقية الخارقة للعادة. أنا التعليق اللي حبيت نقوله بطريقة موضوعية وبعيدا عن التنبير. إذا كان تلقى زوز وزراء في خطة متقاربة جدا في وزارة معينة، أنا اللي نقدره وأنه ينجم يكون وزير متولهي بالليزافير كورونت، معناها بالإدارة اليومية والوقتية واليومية متاع الأشياء اللي هي باش تقدم بالوزارة هذيك وبالعباد اللي يخدموا معاها وبالقطاع الاقتصادي. وثم وزير آخر ربما يكون متولهي بالمسائل اللي هي على المدى البعيد، الهيكلة متاع الوزارة متاعها. هذا تفهمنا فيه سي مثلا سي راضي عطى سؤال سياسي، قال لك باهي وقت اللي نحبوا نحطوا المسؤوليات قدام المجلس التأسيسي شكون المسؤول؟ الوزير اللي لاهي بالشؤون اليومية ولا الوزير اللي لاهي بالمدى البعيد؟
بعيد. هو الجواب بطريقة بسيطة بالكل. هو الجواب موجود في القانون اللي ينظم بصفة مؤقتة السلطات العمومية. أيوة. الحكومة مسؤولة قدام المجلس التأسيسي. شو معناها؟ معناها تحت الجماعية نتاع حمادي جبالي الناس الكل مسؤولة، ما ثماش واحد ماهوش مسؤول. معناها الحكومة اللي ريسبونسابل في شكلها العام. معناها إذا كنا ولكن معناها باش نجاوبوا بصفة مباشرة بطريقة مباشرة على السؤال نتاع الأستاذ، كما نقولوا ثم في القطاع هذايا ثم 3 وزراء. نجيو مثلا باش نحكيو على الخارجية، السؤال اللي سألته سيادتك، باش نحاسبوا وزير الخارجية نعيطوا لهم 3. لكن هذايا ينبني على الكلام اللي قلته لك قبيله، تحديد الصلاحيات. انا ما نرجحش وانه العباد اللي معناها هذه الحكومه والتشاورات هذه الكل معناها الناس هذوما مقربعين باش يجيو يعملوا وزراء من غير خطه. انا نقدر وانه العباد هذوما اذكياء معناها جيسكا بروف دو كونترير. اذا كان باش يعملوا 3 وزراء برتب مختلفه في وزاره معينه، كل وزير باش تلقى عنده خطة محددة في وسط الوزارة هذيك. ما يجيش مثلا واحد يتكلف بحاجة وهو الآخر يتكلف بنفس الشيء، يولي يزوج ربان. باش نختموا احنا ربما الموضوع هذايا نتاع الموضوع الوزارات، ونعطيك انا مثال. انت قلت ما يجيش ربما عندهم من الذكاء ما يكفي انهم ما يخليهمش يقترفوا الحكايات هذيا. وزارة الخارجية نرجع لها، التسريبات تقول رفيق عبد السلام من نهضة وزير الخارجية، الهادي بن عباس من التكتل كاتب دولة للخارجية مكلف بأمريكا وآسيا، عبد الله التريكي من المؤتمر كاتب دولة للخارجية مكلف بالعالم العربي وأوروبا. كأني قدام خبزة جاتو. الترويكا 3 اتقسمت على 3، وزارة خارجية كاتب دولة للخارجية مكلف بأمريكا وآسيا، وكاتب دولة مكلف بالعالم العربي وأوروبا. وزارة الخارجية شبقيله كان حين له الأمريكا وآسيا وأوروبا والعالم العربي مش يختموا. كلامك صحيح وأنه ثم تقاسم، لكن هذا ما يمنعش وأنه أنت وقت اللي تجي تشوف مثلا المثال نتاع أمريكا اللي هو المثال اللي بليفلاغرو عنده ظهر لي اندوزين دو مينيستر، تجي تلقى وزير الخارجية سكرتري اوف ستيت، وتلقى عنده الديبيوتي هذوما معناها الناس اللي هما كما تقول فيس مينيستر، تلقى عنده انفنتين عباد متولهة بجنوب شرق آسيا، وعباد متولهة بشرق آسيا، وعباد متولهة بالصين بركة، وعباد متولهة بأمريكا اللاتينية، وعباد متولهة بأمريكا الشمالية. هذايا الاختصاص في صلب وزارات معينة. وانت جبت بتاتر المثال اللي هو البلو فلاغران في الوحدة هو وزارة الخارجية، على خاطر ثم ملفات مثلا أنا نقدر وأنه إذا كان نحن عندنا نسبة التبادل متاعنا 80% مع أوروبا في وسط وزارة الخارجية، حتى إذا كان ما نعملوش فيس مينيستر معناها وزير مساعد ولا كاتب دولة، باش نعملوا مدير عام اللي هو تبدأ عنده صلاحيات معناها كبيرة، على خاطر هذا ملف يهمنا. ونفس الشيء بالنسبة لأفريقيا، ونفس الشيء بالنسبة للعالم العربي. مدير عام توليت كاتب دولة، يعطيك الصحة، برتبة وزير. تعقيب أخير على الموضوع هذا السيمة. والله ملاحظتين بسرعة. أولا نحن ما عندناش إمكانيات وتوجهات أمريكا ونظرة باش نكونوا عندنا مسؤول على كل قطعة من قطاع العالم. هذه ملاحظة أولى. ملاحظة ثانية هو مسألة وزارة الخارجية ما تقلقنيش، وزير ومعاه 3 كتاب دولة فما تنسيق. أما المسألة اللي ربما تخلق أكثر تساؤلات هي لما يكون فما وزير مستشار مهتم بقطاع ووزير معتمد على القطاع نفسه، كيفاش يقع التنسيق بيناتهم؟ شكون المسؤول؟ شكون مسؤول على السياسة؟ الأمور المتداولة ما تنجمش تكون من بين أيدي الوزير المسؤول على القطاع، بينما الأمور الاستراتيجية والهيكلية بين أيدي المستشار والمعتمد لدى الوزير الأول، لأنه فما تطرح عدة سؤالات. أولا كم مش تكون مدة الوزارة هذه؟ إذا كان هذا يدل أن فما نية، أن فما نية أنها مش تدوم الحكاية، وإحنا في بالنا انتخبنا على عام وفي بالنا من بعد نرجعوا للشعب. هذه عندي كلمة على هذه كلمة باختصار باش نتعديوا الملاجمة. الحكومة هذه تقعد حتى يجيوا الانتخابات التشريعية اللي هي ما بين عام وعام ونص، اللي هي ما بين عام وعام ونص. هذا اللي سمعناه، هذا اللي قلناه واضح. على كل حال ما زلنا ربما باش نحكيوا في المواضيع هذه الكل. كلمة أخرى على الشهريات نتاع الوزراء والواحد. حبيت نقول حاجة. عندك الشهريات مهدي؟ ما عندوش الشهريات والانتفاع نتاع الوزراء والكلام اللي قاعد يدور فيهم، قلت لي في تويتر وغيره. شوف باش نبداو موضوعيين وباش نبداو منطقيين، هذا مسؤول كبير في الدولة. يلزم أنا حسب تقديري تعطيه شهرية لايقة، مش شهرية معناها نتاع باش تعطيه 50 مليون ولا 20 مليون ولا حتى 5 ملايين، لكن تعطيه حاجة اللي يخليه يكتفي باش ما يوليش عرضة للإغراءات، خاطر هذوما ديزاتريما. بالضبط جوستومون. على كل حال ملاحظتك وصلت سلمى النوبي. يلا سيدي نمشي والملة جمعة عنات المرة هذه.
ملا جمعة مهدي واخبار www.shamsfm.net. مرحبا بك مهدي. مرحبا بك حمزه، مرحبا بضيوفنا سي راضي وسي منوبي، نعاودوا نتقابلوا بعد جمعتين وثلاثه. اهلا بك مهدي. لاباس. بالنسبه للشهري حمزه سمعنا 2 ملايين ونص في المجلس التاسيسي، سمعنا 4.5 في الوزاره، سمعنا ب 30 مليون رئيس الجمهوريه. بالنسبه لرئيس الجمهوريه منصور المرزوقي سمعنا تهرى مين قال لك شويه 2.5. اي معقول. اي اما قال لك مش يا ترى فورها مش 30 مليون ولا 2.5. هاتوا نشوفوا حاجه بين البنين، بالكش في 10 بالكش في 11 نعملوا معادله. معقول ياسر. ايوه باهي. بالنسبه ل www.shamsfm.net فما زوز ارتيكلات حبيت نعاود نذكركم بالمقالات اللي نجحت بالكدا الجمعه هذيا. المقال الاول البارح هذا في الليل دي سالافيست تبس ان جروب دو ميوزيسيان اسيدي بوزيد في المكنسي بالذات. هذا نحكي لك على حكايه في صافي. اي دونك فرقه ولاد المناجم هما اللي تعرضوا الاعتداء بالعنف من طرف مجموعه سلفيه كما قال مدير الفرقه في مدينه المكنسي. باهي هذايا معناتها تبارتاج الارتيكل تقول لنا برشا تتويته برشا. باهي. والمقال الثاني منصف المرزوقي جو ديميسيونري دون 6 موا سي ريان سارونج. هذا نهار اللقاء اللي تعدى في التلفزه الوطنيه. اي بالنسبه للبرامج نتاعنا اللي نجحت في الماتينال سي فاضل موسى هو من القطب الديمقراطي الحديث نهار الخميس في الماتينال، وسي خميس قسيله عضو في المجلس التاسيسي من حزب التكتل نهار الاثنين. فيما نهار زاد تحبوا برشا الراب ظهرتوا يا جماعه في www.shamsfm.net على خاطر نهار الجمعه لوت في دوبل كانون. فهمتوا وحدك حمزه. اي باهي. باش نبداو بالنسبه للاخبار، باش نبداو باهم اخبار الجمعه هذه. نهار الاثنين وهو انتخاب رئيس الجمهوريه المنصف المرزوقي من طرف اعضاء المجلس التاسيسي نهار الاثنين دونك 12 ديسمبر. دخلنا في صحيح من نهار الاربعاء مع تسميه حماد جبالي في منصب رئيس الحكومه. توظيف شاكك بالحق دخلنا في صحيح. وليلتها رئيس الجمهوريه طلب من التوانسه هدنه لمده 6 شهور باش الحكومه المقبله نجم تخدم على روحها. ايوه. اخر اخبار ترويكا مكتب اريانا للتكتل قال جود باي ماي لافر تاع جيمس بلونت للمكتب السياسي اللي هو بيدو جابوا بنو ما كيتو با من جاك بريل مخ الهدر الكل جو تيم مو نون بلو. من شيرة السي بي ار المؤتمر من اجل الجمهوريه الانتاج الثقافي زاد ماشي بالكدا بالاخص في السينما والويسترن سباغيتي. كلين تهميله ليفان معاطر الي العيادي هذا لو بون لا بروت اي لو تروان. دخلت المقر الحزب يعني فوضى وعياط وصمت وسياح ومفتعله، وجات عناصر غريبه عن الحزب غاديك واشياء لا تليق بكل. الناس تقول فما انقلاب على الحزب، واحد يقول عمل غير مسؤول الى غير ذلك. هذا هو الوضع لحد الان. هناك اشخاص في المكتب السياسي وكانوا اقليه ضد التمشي الذي اختاره الاغلبيه في الائتلاف مع حركه النهضه. الحزب خرج على المسار نتاعو ووقعت فيه عمليه شبه انقلابيه وشيء من هذا. قادها رؤوف العيادي وفتحي الجربي وبعض عناصر من الكتلة يحبوا يمشوا للمعارضة ويحبوا يلتحقوا بصف نجيب الشابي ولا بصف القطب. فهمت هذا نعتبره عمل جنوني ولا عمل صبيان. تقول لي مش يمشي للمعارضة، كلام جنين هذا، مش كلام يسمعوش. قال شنو ما يحبوش النهضة. ازحناهم ضربنا لهم على ايديهم هما وراقهم وغضرهم وقائماتهم كلها راح حاطينهم في البوبالة. كانوا يحملوا حقائب ما لقاوش روحهم عندهم حقيبة في القائمة الثانية. هذوك هم اللي يدبروا كل شيء. هذا واضح الامور. والعملية اللي صارت البارح عملية تصحيحية ما بين دو زابر. على خاطر كي نقول لك بعير ما تفهمش اللي هو حمار وحش، اما كي نقول لك دو زابر تفهمها. عندنا دو زابر بداو باش ينطروا وينكسوا، واذا بي فرطسناهم في كاغذ وخذوناهم في قصرية الزبله. اش المشكله هي؟ شنو المشكلة؟ هكا مغروم ياسر سهميلة بالبوبيل بالليزابر بالحمار الوحشي كل مرة تصريحات ممتازة في الفيلم نتاعك مهدي. صراحة رئيس الحزب نتاعو نحن معناها نقدروا الناس الكبارنا معناها ما عندنا بركة كان بهم هو رئيس الحزب تو. لكن هو الأمين العام. لكن مهما يكون رجل السياسة يلزم عنده ان سيرتين معناها ديسانس ان سيرتين غوتوني معناها هكا بدينا بالحثالة الفرنكوفونية وصلنا للحمار الوحشي والبوبالة. مش معقول معناها كما يلزم ان سيرتين سوبريتي شي لو بوليتيك باش
باش العباد يراو الشيء اللي هما ما نجموش وقت اللي يتغشوا العباد ويبداو يتكشكشهم خارجه، يراو رجل السياسه ينجم يسيطر على روحه في المواقف الصعيبه، على خاطر العباد هذوما كمان يديريجيو في البلاد وباش يعملوا هذه سهميله معناها من الناس الفاعلين في كتابه الدستور نتاع البلاد. لازمنا نحن نكونوا معناها مطمئنين على الصبريتين نتاعو وعلى برودة أعصابه وعلى معناها رباطة الجأش نتاعو قدام المشاكل والأزمات. إذا كان ان بتي بروبليم كي من هكا انترا بارتي الراجل شو خرجت واحد معناها أنا نراو أنه مش معقول من غير ما نزيدوا. واضح. نكملوا مع ترويكا. الطرف الثالث اللي هو حركة النهضة. من شيرة النهضة مكتب الشبان أعلن على الصفة الرسمية لشباب النهضة في الجامعة اللي هو نقابة. سواء عن بعد عركة كبيرة صارت ما بين اتحاد طلبة تونس هي لوجات والاتحاد العام التونسي للطلبة لوجيتيو في المركب الجامعي بالمنار. هذا الكل صار نهار الأربعاء. الهدنة اللي طلبها توكا المنصف المرزوقي مازلنا ما رينا منها حتى شيء أو في الجامعة. سير ما رينا منها شيء. في جهاتنا نخرجوا شويه من العاصمه حافظنا على نوع من التوازن. في جهاتنا تروا كوفرفات نحاو في قفصه وفي سيدي بوزيد وفي القصرين وزوز زادوا علينا الذهيبه ورميده الجمعه هذيا 3-2 الماتشوفات. ذهيبه ورميده من ولايه التطاوين ديما بريسيزون به في الحدود مع ليبيا. مع براس جدير تحل من جديد نهار الخميس من جهه تونسيه ومع براس جدير كيف دونك توا ولات بلوز او موان مسابقه. التزام الحكومه الليبيه فما تتعدل الوضعيه. بدات تهدى شويه على الاقل خاطر في مصلحتنا ومصلحتهم معناها في مصلحه التجاره بين. بارك الله فيك اللي جبته في التوب نتاع الجمعه نتاعك خاطر من الاخبار الهامه جدا. ربما انا كان جيت في بقعتك ورحت الاولاني بالكل خاطر نحن كي تبقى البر بين تونس وليبيا محلول عنده اهميه كبيره ياسر اكثر من برشا حاجات حتى في وسط البلاد بالاخص بالنسبه لجهه مدنين جهه التطاوين بالنسبه للمتساكنين. بقيه العالم نخرجوا شويه نمشيو لافريك بالك شي غادي يمد يعرف اكثر منا مالي ومن مالي صار اخبار هذايا باهي. عندهم 75 وزير. لا خير من هكا. عندهم رئيس متسامح تنجم تقول رئيس الجمهوريه امادو توماني توري اللي هو اعلن على العفو البشير بسنون. التونسي اللي كان محكوم عليه بالاعدام في مالي في وسط الجماعه هذه. بقيه العالم بقيه من الافريك زاد اخبار ما يعجبش برشا لمحل المحبين الموسيقى. سيزار ايفورا من كابو فيردي توفات البارح يرحمها عمرها 70 سنه. في اوروبا فاكلاف هافيل كيف رئيس تشيكوسلوفاكيا سامحوني ومن بعد تشيكا من 89 ل 2003 توفى اليوم عمره 75 سنه. نكملوا مع لعبه صغيره يعرفها سي منو بالعكروت من بعد اخبارات لازمنا نضحكوا شويه. لعبه شكون قالها؟ سي غادي نفسرك في ساعه باش نعطيك تصريح وتقول لي شكون قالها. باهي نبداو بالتصريح الاولاني. المعارضه في التاسيسي معارضه مسؤوله ولا وجود للمؤامره. شكون ينجم يقول حاجه هكا؟ طارق دياب. طارق دياب لا. الوزير الجديد للرياضه لا. شكون زعما ينجم يحكي عن المعارضه كيما هكا؟ شكون قالها ترى؟ عاود بالله سامحني. باهي نعاود لك. المعارضه في التاسيسي معارضه مسؤوله ولا وجود للمؤامره. هذا واحد من المعارضه الساعه. اي نجيب الشابي. لا ما يجيبي لا اخرجوا من بي شوي. بعيد فاضل موسى القطب الديمقراطي الحداثي بونتو السيمانو بعكروت. بونتو نتاع طارق دياب نورمالمون تحسب لي حتى هذاك باس ديسيزيف من طارق دياب انت حطيتها في 90. التصريح الثاني لست مع التقنين لمنع النقاب. ربما المرزوقي خاطر المرزوقي الموقف نتاعو كان واضح من الاول وخذا معناها حاجه صريحه كي هكايا. جو بونس كيل اوري بو دير سا وين هو عمل خطاب. اما بالله على السؤال على النقاب لو كان السيدة اللي هذه باش تلبس النقاب شيرورجيان ودخلت غرفة العمليات باش تقعد عامله النقاب حتى كيف تجيب احنا تو نسالوها. لو كان السيدة هذه بيلوت دو شاس ما نقولوا نساء يعملوا كل شيء في تونس بيلوت دو شاس. اي اللي ما عندناش عليها شكون قالوا الكلام هذا؟ ماهوش مصطفى المرزوقي سي غادي. مرة أخرى باش نرجع نجيب الشابي خاطر هو ماشي في التوجه هذايا ما نعرفش هو ولا لا. فهمتوا اللي في المجلس التأسيسي الحكاية نعاونكم من الترويكا وماهوش المؤتمر من أجل الجمهورية. من الترويكا جبالي بديت تقرب ماهوش حمادي جبالي من نفس الحزب. نور الدين البحيري سمير ديلو قداش من نسميهم علي العرايم باش تتوجه لا نائبة رئيس المجلس التأسيسي محرزية العبيد. مدام محرزية هذا حتى حد مركاه. الثالث الثالث أعضاء العريضة في المجلس التأسيسي يعتبروا الهاشمي الحامدي أب روحي. ينجم يكون إبراهيم قصاص وهو سي غادي تحاولش
شكون يعتبره اب روحي؟ اما ايش مظهر لو طون اللي تقالت فيه هذا ينجم يكون واحد قالوا بتهكم يولي ماهوش واحد من العريضه، واحد قالها بتهكم ومش من العريضه ومن المعارضه، ينجم يكون تاع ميلا بيدو خاطر هذوما اللي بورد. والاجابه بغير من قصص مش بسخريه، هو بيدو ما قالهاش بسخريه، قالها بكل جديه. واضح. على كل حال هكذا نكونوا كملنا. شكرا لك مهدي في ملا جمعه على الانترنت. سيراذي مدب رجل الاعمال التونسي والخبير الاقتصادي صاحب كتاب Ensemble construisons la Tunisie de demain modernité solidarité performance. شكرا لك.